يا ربي. احفظ ماي وجهك لا تمدي. ها. احفظ ماي وجهك لا تمدي. عزيز النفس خلك مضرب امثال، وترهدن بالمشي من تطب ديوان، واوزن حجك من تقابل رجال، وقلل بالكلام اللي يسألوك عليك النظر لانك لابس عقال. لا تمشي بدرب ومدنج الهام، يحسبونك دليل برشة الحال. ولا تسمع حكي من هذا لو ذاك. نعم. وصم اذنك ترى من القيل والقال، وسرك ابد لا تطري للاطفال، يصبح سالفة ويتغنى موال. واذا صدفة نزلت عند ناس خطار، وعاينت الوجوه قبالك ثقال، اسرع بالرحيل تعذر اعذار، ولا تطول خلق تتجادل جدال. الصديق اللي فزع لك ساعة الضيج، ولعد دارك اجاك محمل سلال، بالشدة تطيح وياه مطياح، وتلكد على الاصيل تغير خيال، واخوك ما حضر لك وقت الاصعاب، ولا ساعة الكلفة تهدى الهدال، ولا ساعة الكلفة تهدى الهدال. مهله وجربه وتعرف ايش ما بيه. نعم. يجي لك نادم ومهما الزمن طال، واذا جار الزمان وطقك العوز، ولا عم الوصل لك لا اخو خال، تحزم بالصبر لان الله موجود. نعم بالله. سلاحك ايمان تخلص، واللي يجيك هواي من مال. بالاستاذ، هلا تخلص بالمدير واللي يجيك العام. هواي من مال. تسلم. واخيرا هاي.